أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله. الله الله. ما شاء الله. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. الله الله. اللهم اجعلنا منه. الله الله. أحسنت يا شيخ. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. الله الله. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما الله. اللهم سلم يا رب. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الله الله. اللهم آمين. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. الله الله الله. أحسنت يا شيخ. أحسنت. الله. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا الله الله. اللهم آمين. اجعلنا للمتقين إماما.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين الله الله أكبر. أحسنت يا شيخ. الله الله ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا الله الله أكبر. أحسنت يا شيخ. الله أكبر. اللهم زد فزد يا أستاذ. الله أكبر ما شاء الله. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما لم يخروا عليها صما وعميانا. لم يخروا أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون
الله أكبر. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله أحسنت. قل ما يعبأ بكم ربي لولا بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله الله. اقرأ وارتقي. اقرأ باسم ربك الذي خلق. سلم يا رسول خلق الإنسان من علق. الله. اقرأ. بسم الله أحسنت يا شيخ. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. اللهم زد فريد. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله